اللي في عندنا على التقسيط مره والله ما هي شعور بس شعور والله ما منك شاعر عبا قالوا اقول بل محبه والموده والتحايا يا مراحب مرحبا يا عبد الله هلي هلي فالمواقف والصعايب والحمايا مثل حد السيف لزوم منه يسلي صح لسانك صح لسانك وعد الاشياء تمعل براسك صح لسانك صح لسانك والله والله جزل يا مسفر والله جزل وما تقول الا جزل جاني ما خلق وهذا ندل وان اخوك دل على طيب اصل والله العظيم شوف عني الرابع كل ما جاء حد من الضيوف استقبله فيصل استقبل عبد الله كلبنا عم قالوا احنا كفي عن بعض اي والله كلبنا بيتنا هذه مهبي انا مثل حالي والله الله يسعدك يا حبيبي الله يسعدك يا حبيبي وعلى طاري يوم قلت القصيده وانا اخوك انا اشوفك من خلف الشاشه يمكن انت ما تعرفني